سيف هتغني لنا؟ انت ما غنيتش اي حاجه من اول ما ابتدينا. بالورقه والقلم. بالورقه والقلم. كلمات الشاعره الجميله نور عبد الله. شايل هم الوطن سيف. نور، لما بتلاقي اطفال حافظين الاغاني بتاعتك كده بتعملي ايه؟ بتحسي بايه؟ والله بحس بمسؤوليه، لان انا مش من النوع اللي بيفرح بانتشار حاجته يعني. يعني بفرح بانتشار حاجتي، بس لو انا كنت اوريدي كل حاجه اتعملت مظبوط، يعني فاهمه، انا كتبت، اللي لحن برضو حاجه محترمه، اللي غنى في اتجاه كويس، الكليب اتعمل محترم. نعم. في الحاله دي تنتشر سيريا نور بانديت وما عنديش مشكله، بس لما حاجه بتنتشر وهي ممكن فيها يعني تدخلات من جوانب او بوعي مختلف وبفكر مختلف، انا ما بكونش حابه ده. بيبقى فارق معايا قوي انها انتشارها يخوفني، بس طبعا بالورقه والقلم من الحاجات اللي بعتز بيها جدا، والحاجات اللي طلعت بصوره حلوه كلام. وريهام عبد الحكيم وطبعا ريهام حبيبتي كل سنه طيبه، ومحمد يحيى ملحن حلو، احمد ابراهيم موزع حلو، واحمد حلمي وخالد دياب الله يمسيهم بالخير بقى كل سنه وانتم طيبين. الموضوع كله طالع حلو، كل حاجه اشتغلنا عليها كويس قوي وطلعت حلو. جميل. وبعدين اما اسمعها من حد في السن ده انا بقى خايف قوي يعني. سيف ومحمد هيغنوها لنا دلوقتي. يلا نسمع منكم. بالورقه والقلم خدتيني 100 قلم، انا شفت فيكي مرمطة وعرفت مين اللي اتظلم. ليه اللي جايلك اجنبي عارفة عليه تطبطبي وتركبي الوش الخشب وعلى اللي منك تقلبي. عارفة سواد العسل او ده اللي حالك لي وصل، ازاي قوليلي مكملة وكل ده فيكي حصل. يا بلدنا عندها نفسها يا كل حاجة وعكسها، ازاي وانا صبري انتهى لسه اشوف فيكي امل. جميل جميل جميل، برافو عليك يا محمد. نور ده حافظ الكلمات. الله، ده حافظ الكلمات، انت حافظها. انا عاجبني حاجه في شخصيته من الصبح اصلا، يعني هو واخوه نفس الطاقه، بس هو يعني اكتر تحسيه ساكت بس لما بينطق يعني نطق محمد يسكت يغني، يعني مش ما بيهزروش يعني. جميل جميل قوي يا محمد، انت وسيف يعني ما شاء الله عليكم. احسنت، انا مبسوطه قوي اني سمعتها بصوتك يعني. جميل يا سيف.